زيادة الرزق الشكر. قال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم. ما دمت تشكر نعم الله هذه النعم لن تزول بل تزيد. أنت حينما تدخل بيتك: يا ربي لك الحمد، آويتني بهذا البيت. لك عمل: يا ربي لك الحمد، أكرمتني بهذا العمل. معك شهادة عليا: يا ربي لك الحمد، يسرت لي هذه الدراسة. أمامك زوجة تحبك وتحبها، ملء السمع والبصر: يا ربي لك الحمد، أكرمتني بهذه الزوجة. فأنت حينما ترى نعم الله وتشكر الله عليها، هذه النعم لن تتحول عنك، سوف تزيد. لئن شكرتم لأزيدنكم.